هذه يا سيدي كوارث اللي يحبوها الحكومة الجاية تو، الجديده والقديمه واللي مشى الزين اللي يلمونا هذا يحبوا كوارث. تالا جا سيمي ما خلاش فيها. لهنا تشوف لي تو الموتى اكثر من الحي، الطرقات ما ثماش حتى طريق يصلح. الزين العابدين اللي ساحتوه كان راسم الطريق عنده 10 سنين، لهنا التو مرسوم، الميزانية تاعو تصبت وتسرقت. الزين اللي ساحتوه هو الراجل وهو اللي قد البلاد، سمعتي ولا؟ تساحتوه هم وتخلونا نحن في اسفل السافلين. الكوارث، اللي ميت ميت والفقير فقير والمنهوب منهوب. هذا انتم مش تحبوا. تحرق تحرق. انت حرقت حرق. هذا كل عام كوارث يا سيدي. ما عملتوا ثورة منك من ناحية زين العابدين يا سيدي، اخدمونا طرقات، اخدمونا البلاد وين سايبونا، ما تبقاش الناس موتى. لطفي بوشناق قال لك خذوا المناصب والكراسي سايبوا لنا الوطن. يا خويا، ما اخذوا لارواحكم ولا سيبونا البلاد. تصبحوا على خير. لا تقول لا نداء لا النهضة لا الشيعة لا هم يحزنون. تهموا على المناصب، تهموا على الكراسي، تهموا على الفلوس. هذه واش تحبوا انتم؟ يعني المواطن تحت الصباط، واللي يجي يشد حكومة يرجع اداءات وما شنو ما شنو، يسلب المواطن، والمواطن هذا وشو؟ والفلوس يسرقوا فيها. الفلوس، الميزانية تصب تمشي، الناس موتى، الناس فقراء، ناس دعاء ربي. شوف شوفوا كوارث يا ولاد، شوفوا. كوارث تقريبا. شفتوها؟ كوارث مش كوارث، هذه كوارث، كوارث ما هوش كوارث طبيعيه، كوارث انسانيه. هما اللي يعملوا في كوارث، ناس موتى، ناس محاريق، ناس الله اعلم. اول فلوس الدور اللي يجي يحطوه في الجيب، والوزير اللي يجي يجي تنزيد في الاداءات، تزيد في فلان وزيد كذا، ويعبوا هما. سايبونا يا خويا، اخدمونا ولا سايبونا، ويرحم والديكم من فوق، الله يرحم والديكم، سايبونا، راكم قتلتونا، رانا تمرجنا، رانا متنا، يرحم والديكم. بارك الله فيك اخوي.